انت بالك ما فهمتش، لا لا، بالك ما فهمتش. ما اك ما في بالي ما تفهمش. ما هوش كيف كيف. انا نظن بالك دير فيه التحليل نتاعك نتايا. اي السنت، اي السنت، لا لا لا، هذاك شفت كيفاش انت هذا. les objectifs بعد الخسارة تاع اليوم تاع staff technique. كي تعرضني في الحصة كي.